بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعات ليس لواقعات كاذبات خافضات رافعات إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثالثة فأصحاب الميمنة مع أصحاب الميمنة وأصحاب المشامة مع أصحاب المشامة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنة النعيم صلاة من أولين وقليل من الآخرين على سرر موزونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولد مخلدون بأكواب وبعريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهات مما يتخيرون